بس شوفوا لي قضية الكهرباء. وهاي سهيلة السلطاني هاي تقول خلي العراقيين كلهم يتجمعون بغرفه واحدة ويشغلون سبلت واحد. واللي جوا وين؟ هي مروحة ما مشتغله، وانت بيتك بيه 13 سبلت. ليش العالم الفقراء تنام على سبلت واحد وانت نائبه بالبرلمان عندك مولد برا على الغاز شغال وما تدفع عندك كهرباء ولا دقيقة؟ انت وال 350 برلماني وال 500 مدير عام وال1000 واحد بالدوائر الحكومية ما تدفع عليك الكهرباء. جاية على المواطن المسكين الفقير تقولي له نام بغرفه واشعل سبلت واحد وناموا عليه. هو يا ريت لو اكو مروحة تشتغل، ماكو. بس قضية الكهرباء معروفة، قضية الكهرباء يعطونها بس جماعتهم، لانه العراقي اذا صارت عنده كهرباء يقول لك هذا بس نخلي كهرباء، ثاني يوم يسوي علينا ثورة ويطردنا من مكاننا. فيلهونكم بالكهرباء 6 اشهر، وبعدين 3 اشهر بالفاشينيستات يطقون من عندهن، وشهرين يخلصونها عليكم زيارة ولطم وينتهي الموضوع. فهاي الكلاوات مال الكهرباء.